استاذ عبد الستار، وانت امين عام منظمه العمل العربي، واتكلمنا عن الخليج. عضو مجلس اداره. عضو مجلس اداره. شايف ان سوق العمل في بالنسبه للدول العربيه ده مش يعني مش احد الاحتمالات شويه لتوفير فرص عمل في ظل ان فرص العمل واقفه في مصر دلوقتي؟ هو سوق العمل مع البلاد العربيه، واحنا عملنا في اطار الجامعه العربيه وفي اطار منظمه العمل العربيه، حتى عملنا التصنيف المعياري للعمل، وقلنا نعمل سوق عمل الكترونيه عربيه. عشان اعمل سوق العمل الالكترونيه يبقى لازم اصنف كل المهن واديها جريدز درجات وبتاع. لكن عمليه ان احنا نفتح سوق عمل عربيه فعلا واحده مرتبطه بالعلاقات السياسيه بين هذه الدول. احنا النهارده علاقتنا مع الدوله الف جيده، العماله بتروح وبتيجي، الاوضاع بتسوق مع الدوله ب بتبص تلاقي بيرجعوا. طب السعوديه عشان دي اهم سوق، علاقتنا عامله ايه معاها في سوق العمل؟ عشان دي اهم سوق مصري. انا شايف ان العلاقات يعني هم السعوديين حريصين على ان علاقاتهم تستمر، تبقى كويسه، تستمر على جيده معانا، واحنا كمصريين مستمر يعني حريصين على هذا الكلام. لكن انا شايف الاوضاع دلوقتي برضو على حرف شويه، يعني العمليه يعني نخشى نرجو ان تبذل الحكومه المصريه والجهات المختلفه المصريه وايضا الجانب السعودي كل الجهد عشان تستمر العلاقه وتقوى عن ذي قبل، لان العلاقه بين مصر والسعوديه دي مش حاجه سهله ابدا. لا بالنسبه للشعبين ده، احنا يمكن نص الشعب السعودي في علاقات اسريه مع الشعب المصري، ويمكن 30-40% من الشعب السعودي ليهم شغل في مصر، ليهم محلات وبيوت ومتاجر ومصانع في مصر. نفس الكلام، مفيش بيت في مصر ما راحلوش حد السعوديه عشان يشتغل ورجع او لسه هناك، وبالتالي العلاقه متداخله تماما، واي تشويه للعلاقه دي هتبقى مش في مصلحه البلدين. فاحنا بالذات السعوديه كاكبر بلد عربيه واقرب بلد عربيه لنا المفروض ان نبقى حريصين احنا وهم. احنا عندنا مجلس الاعمال المصري السعودي ومعمول من سنه 95، وكنا على باستمرار في اجتماعات، وكنا قريب حتى عملنا اجتماع قريب في الرياض كان بهدف القمه الاقتصاديه التنمويه، وكان في جزء كبير من اعضاء مجلس الاعمال المصري السعودي، وقبلها كنا عاملين الاجتماع بتاع الجانبين هنا في مصر. هم دلوقتي يعني ابتدى يعني في تدخل من ناس ما هماش في الغرف. وبعدين نفس السعوديين قالوا لنا الكلام ده، قالوا احنا معمول الاجتماع بين المجلس ده بين مجلس الغرف السعوديه واتحاد الغرف التجاريه المصريه من هنا، واحنا زي ما قال الاستاذ احمد الوكيل اتحاد الغرف المصريه هو المظله الرئيسيه لكل النشاط الاقتصادي في مصر، لكل رجال الاعمال في مصر، لانه سواء زي ما بيقول ده بنص قانون السجل التجاري حتى مش بقانوننا. بالظبط. قانون السجل التجاري بيقول للقيد في السجل التجاري يتعين ان يكون حاصل على ترخيص بمزاوله التجاره من الغرفه التجاريه المختصه في البلد الفلانيه. يبقى هيشتغل اي نشاط ما دام هيعمل سجل تجاري لازم يكون عضو عندي. ده جغرافي. في اتحاد الصناعات ده قطاعي، غرفه صناعات كذا، غرفه صناعات كذا، غرفه صناعات كذا. بالزبط. في اتحاد الغرف السياحيه ده غرف الفنادق وغرف السياحه وغرف الكذا وكذا. في اتحاد بنوك، لكن هم كلهم في النهايه تحت مظله اتحاد العمل الصغير لغايه البنك الاهلي كلهم اعضاء في اتحاد الغرف. طب دور الغرف التجاريه ايه في تعديلات القانون الضرائبي الجديد؟ واحنا قانون الضرائب الجديد اولا لسه التعديلات اللي هي فيها حوار مجتمعي دلوقتي ما تعرضش علينا. وانا شخصيا رايي ان مفيش داعي ابدا في الوقت ده بالذات نعرض اي تعديلات لقوانين الضرائب او نزود اي ضرائب ولا نعملها شرايح ولا نعمل الكلام ده خالص. ده انا عاوز يعني انا بخرب الناس ليه، بخوفهم ليه دلوقتي يا جماعه؟ يعني نفسنا انت نظام ضريبي عملته بعد ما كنا الاول بتوصل، كانت زمان في ضريبه العامه على الايراد وكان بيوصل مجموع ضرائب 86% و87% من الدخل. كانت 67 الضريبه النوعيه وبعدين الضريبه العامه على الايراد مجموعهم مع بعض يوصل 67. شالوا الضريبه العامه على الايراد وقلنا كويس، بقت 40% ضريبه الدخل مثلا ارباح تجاريه وصناعيه وغيره. جه الدكتور يوسف بطرس عملها ضريبه اقرار وخلاها فلات 20%، قلنا كويس قوي، وقالوا ان الحصيله زادت عده اضعاف، مش كده؟ دي حقيقه. من 2005 احنا النهارده هنرجع تاني لتصاعديه وشرايح، وفي الظروف اللي احنا فيها دي دلوقتي ده احنا عاوزين نجذب الناس ونقول تعالوا استثمروا يا جماعه. وانا كنت بقول لعادل بيه دلوقتي احنا كنا في مؤتمر من حوالي في مؤتمر مؤتمر المستثمرين العرب، وكان رفيق الحريري لسه ما توفاش وجه، احنا كنا بنعرض ان احنا بندي مزايا كذا وبندي اعفائيات كذا للاستثمار وكذا وكذا. الراجل قال احنا والله ما بندي اعفاءات، احنا عندنا ضريبه فلات 10%، بيجي المستثمر بنديله المساعدات اللي هو عاوزها. عجبه النظام عندنا بيشتغل، ما عجبوش النظام عندنا بنوصله للمطار تاني بشنطه فلوسه والله بيسهل له.
انا هرجع اتكلم تاني عن ضريبه تصاعديه واقول ازودها اخليها 30% ل 40%. يا سيدي طب ركز انت بس على الفلوس اللي لسه بره اللي انت ما انتش عارف تجيبها وجمعها، وانت هتغطي جزء كبير من العجز اللي عندك. بالظبط كده. وبعدين يركز النظام الضريبي بتاعك وخلي الناس حريصه على انها تقدم اقرارها مظبوط بانك بتدي له سعر معقول. لما تقول 40% برضه هيقول لك واديله ثقه في الفحص الضريبي. هيتهرب وهيحاول يتهرب وهيبقى ده تهرب مشروع في الحاله دي، لان انت بتاخد منه اكتر من عند الراجل بيعمل عشان تقول له ادينا 40% زائد شويه مش عارف ايه، لو اتاخر كمان ينفع غرامات غرامه غير فروق الفحص الضريبي بتوصل يعني 20 بتوصل فروق الفحص الضريبي بيتهرب ل 35%. خليه 20 عشان ما يتهربش ويدفع اللي عليه فعلا، هيدفع لك اكتر من اللي انت هتاخده لو خدت 40%. فما فيش داعي للكلام دلوقتي حالا طب برضه نروح عن تعديل ضريبي ولا جمارك ولا حاجه من دي خالص.